بزاف. Ouais. راه هاد الناس هما الا كتبنا لو بروجي ديال لا سيزون بروشين، راه هاد الناس هما اللي غينجحوا شباب محمديه، راه ماشي انا غير غادي نعاون بداك الشيء اللي قدرني عليه الله، ولكن راه هاد الناس هما اللي غينجحوا شباب محمديه. لانه قبل ما نجينا شباب محمديه راه طلعت من لا 4 ديفيزيون 3 ديفيزيون 2 ديفيزيون، مالي انا اللي كنت هو اللي دار. نو هاد الناس كلهم هما اللي داروا هادشي، كيف مازال هاد الناس كلهم غيديروا بزاف حوايج شباب محمديه. دونك شباب محمديه اهم حاجه دابا عندها هي راها كلوب، سي ستركتوري. شباب محمديه كلوب ستركتوري. دونك شباب محمديه يمكن نقول لك ضمنات على الاقل اضعف الايمان واحد 10 سنين ديال النجاح. C'est très bien, très bien. C'est excellent. En ce qui concerne l'effectif, Amine, l'effectif, c'est-à-dire tu es satisfait? Bien sûr. هادو كلهم تنعرفهم هاد اللعابه ودي جون، واي واحد يتمناهم. ولا بلوبار دابا ملي تجي تشوف لا فورماسيون ديالهم سوا داروها في دي غران كلوب، سوا داروها في لاكاديمي محمد سيس، ولا بلوبار لعبوا في لي زيكيب ناسيونال دي جون. دونك كلهم فورمي، كلهم عندهم اكسبيريونس. كاينين دوت جوار اللي جاو من لا بروميير ديفيزيون. دونك ان جروب بارك الله المستوى واي مدرب يتمناه. ما تكونش معك تمنيتي تبدا لا سيزون مع الشباب؟ وي. الوقت اللي جيت بديت نقول دوماج كون بديت من الاول. ما كنا نبداو البروجي بكري، ولكن الحمد لله حتى المجيه ديالي جات في وقتها. ملي جيت تشوف Amine, quand tu parles de projet, c'est quoi? C'est la montée ou là c'est un projet sportif sur 2 ans, 3 ans? شنو هما لي تيرم ديال هشام ياك قال لي غنديروا 2 ans et demi. قلت له انا تنشوف نديروا هاد لي 6 موا اللي بقى فيهم اوبجيكتيف لا مونتي. ومنها حيت هشام انت ما تعرفنيش، كتسمع بيا امين بن هشام، ولكن نهار نخدم وياك تعرفني. دابا جبتيني على داكشي اللي سمعتي عليا. انا نبغي نهار نزيد معاك في لو كونطرا، تزيد معايا على داكشي اللي غتشوف، داكشي اللي عشتي معايا. انا نهار نفكر انا نزيد في شباب محمديه على داكشي اللي شفت في شباب محمديه، غنسيني كونطرا وانا مقتنع وفرحان انه غادي نعيش وسط واحد الناس اللي ارتحيت معاهم في هذوك لي 6 موا. دونك هاد لي 6 موا نديرو ميسي، حسينا براسنا قابلين بعضياتنا وغنقدروا ننجحوا، ولقيتو فيا داكشي اللي بغيتو وانا لقيت راحتي. دونك نزيدوا الكونطرا ديالنا دوطخ اوبجيكتيف اللي نتفاهموا عليهم، اللي نشوفوا واش دي زوبجيكتيف رياليزابل، نشوفوا واش نقدروا نمشيو ونوصلوا لهم. قال لي اوكي انا معاك. قال لي ا كونديسيون لو موا دافريل تقول لي واش غتبقى ولا غادي تمشي. لقينا راسنا دون 2 سيمين ولا 3 سيمين تنهضروا على البروجي العام الجاي كله. Et lequel aura un meilleur choix, Ben Hachem, avec Aitmena. Allah يوفقك, bien sûr. Alors, Amine, هاد لا سيتوياسيون دابا ديال الكونفينمون وهاد لاغي ديال البطوله كيفاش تعيشوا وكيس كو فوز اتوندي ديال لا سويت دي زيفينمون؟ باسكو دابا بور المومون حتى شي حاجه ما واضحه. واش غتبقى في الشامبيونا ويطلعوا لي زيكيب ديال لي دو بروميير، واش غتكون لنا لي بلونش، واش غيتكمل الشامبيونا؟ اشنو انت بالنسبه لك اشنو الميور سيناريو؟ سي بيان سور لا مونتي، ولكن comment tu vois un peu les choses venir؟ هو شوف حنا قبل فاش سالينا قلنا خصنا نوجدوا راسنا لكاع لي سيناريو، كيف ما بغى يكون لو سيناريو خصنا نكونوا بخي. دونك بدينا بلي زونطرينمون مع لي جوار غيبداو يديروا دي زونطرينمون ا دوميسيل وتنصيفطوا لهم لو بروغرام فيديو حتى هما يديروا لي سيونس، ولكن هادشي ما كافيش. عارف دوك لي سيونس ديال صباحيات دوزان هادشي اللي تنديروا لي سيونس دونطرينمون ما عندهم حتى علاقه بالفوت. C'est juste la petite mise en forme à la maison. والاسونسيال في هادشي كله هو لو بوا. اللاعب خصو يحافظ على لو بوا ديالو ما يغلطش. دونك هاد لي سيونس دونطرينمون تشوف هاد الاتجاه بلوس تنعطيهم درنا دي سيونس فيديو على لاليمونطاسيون شنو خصهم ياكلوا. دونك دي سيونس ديال نوتريسيون شرحنا لهم باش ما يغلطوش وما يهزوش لو بوا. هذا هو كان لو بوت ديال هاد لي سيونس دونطرينمون. ولكن واحد الوقت طوال هادشي بدا شويه الملل، بدا الملل ما بقى عندي انا ما ندير. دونك هنا ولا الدور ديال المكتب ديال لو بريزيدون اللي هو لا موتيفاسيون باش لي سالير. الرئيس كان تيدوز لهم لي سالير ديالهم وما كانش يديرهم تيتخلصوا.
دونك في الوقت بزاف منهم غادي ديالهم يخدموا. بيان سور. دوطخ كلوب اللعابه ما تخلصوش حبسوهم مابقاوش يترينيو. دونك كاين. علاش قلت لك هاد لي 6 موا اه اسي تيست غادي نشوف انا واش غنقدر هاد الناس ننجح معاهم هما غيشوفوا واش يقدروا ينجحوا معايا. دونك هاد الحاجه هادي اللي وقعات ديال انا وي واللعابه جالسين في دورهم وتيتخلصوا وي غتشجعك تلقى في شباب محمديه وتخدم لانه وي ناس خدامين. وي. دونك عاونوني بزاف انهم خلصوا اللعابه. تنشوفوا لو سيناريو هو الا كملات الشامبيونا خصنا نوجدوا بروغرام دونترينمون على 3 سيمين على 4 سيمين 5 سيمين 6 سيمين. نهار غيقولوا لنا راه عندكم 3 سيمين وغنبداو لو بروغرام عندنا واجد. واجد داكور فوالا. نهار يقولوا لنا عندكم 4 سيمين لو بروغرام واجد 5 سيمين لو بروغرام ما حنا ما بغيناش المفاجاه. بغينا اي ديسيزيون تخادت حنا اوني بري. Donc, vous êtes prêts pour tous les scénarios 3 mois, tous les court, moyen et long terme. Libre. Ouais, c'est très bien. C'est bien que justement, les scénarios HD, surtout dans la tête. Amin, الناس تمام مقتنعين. من غيسمع par exemple une date bien précise, 3 mois, c'est 3 mois de travail, de préparation عاوتاني, c'est beaucoup de choses. Hein, c'est une nouvelle saison اللي غتبدا امين. غتبدا صعيب بزاف صعيب. تخاف من لي بليسور. اكزاكتومون تخاف من لي بليسور تخاف منهم بزاف لان لا بلوبار دي جوار سورتو دوزيام ديفيزيون حبسوا مابقاوش يترينيو. اكزاكتومون. اوروزمون امين اوروزمون لي ماتش كلهم ملعوبين وما كاينش دي ماتش اون روتار في دوزيام ديفيزيون بطوله 2 اوروزمون. دابا شوف دوزيام ديفيزيون خاص تخاد اون ديسيزيون قريب ونعرفوا شنو واش غنكملوا. دونك انا اللي تنبغي نقول لو ميساج ديالي للجمهور ديال شباب محمديه والناس ديال شباب محمديه هو لو ستاف تكنيك ميديكال ادمينستراتيف لوجيستيك ولو بيرو كلهم في هاد لا بيريود دو كونفينمون كانوا خدامين. كلشي كنا تنديروا ريونيون ديما كلشي خدام كلشي وراك شفتي لاباج ديال وي تبارك الله. لا تبارك الله. برافو كلشي راه ما جلسنا سانسيرمون. الشباب محمديه راه ما جلساتش حتى واحد ما جلس كلشي خدام. حنا واجدين بغاونا نلعبوا الكره حنا واجدين نلعب. بغاو يحبسوا قالوا لنا طلعوا حنا واجدين. مرحبا. دونك كاع لي سيناريو حنا واجدين لهم. Et dans ce cas, c'est-à-dire un prolongement de contrat ou moi peut-être pour le moment tu es satisfait. Très satisfait. Et ouais, ça promet de très très bonnes choses. Inch'Allah. Amine, vraiment, je vais te remercier parce que ce soir, en fait, on était parti sur une discussion avec Adam, mais toi, alhamdoulilah, tu t'es livré, tu nous as raconté ta vie avec toute humilité, avec beaucoup d'humilité. Où tu as raconté les choses qui t'ont fait mal, les choses qui t'ont plu, les aventures, les gens qui t'ont guidé vers المسيرة هذه ديالك. وتبارك الله عليك انت راك من الناس نقول لك هذيك encore à l'image ديال هذيك la séparation ديال avec l'équipe OCK comment ça s'est fait vraiment ça a marqué les esprits. C'est comme ça qu'on veut que les choses se fassent. Sincèrement, ça donne une belle image des clubs marocains, du football marocain et les relations ديال la profession ديالكم سمعك ديال les entraîneurs. حيت نتوما الا كنتو مزيان بيناتكم وكنتو حادين مصوبين ولي choses se passent dans les règles de l'art, t'as le public en face, il a de l'estime pour vous. Je vais te laisser un dernier mot pour tous الناس اللي تبعونا اليوم بزاف كانوا sincèrement كانوا بزاف تبعونا du début jusqu'à la fin parce que كاين الناس يمشيو ويجيو ولكن كاين الناس اللي تبعوا بقاو تعطونا لي كيسيون بزاف. هو مهدي براده تيقول لي بروفيسيوناليزم اسيدي مرحبا هادشي اللي كاين. الوغ مهدي براده واقيلا هو اللي كان عطاني كيسيون واش نبغي نمشي نخدم في الامارات. فوالا جو بونس وي كانت اون كيسيون ديالها. وي الوغ تا ريبونس. بغيت نخدم في لافريك. الوغ انا قبل avant de te quitter غنقول لك justement une question على قضيه الافريك. Chouki, merci Simora, tu nous as rapproché de notre entraîneur et ouais, alhamdoulilah. Rapport avec les autres catégories, donc Amin Galina, tout est structuré.
كاين زعما تبارك الله كاين دو لانتيراكتيفيتي. الوغ لا كيسيون جوستومون وليتي توتال واحد القضيه امين قبل ما على لي زونترينور تشجعهم باش يتحركوا باش ايسيي لي زيكسبيريونس. شفنا لا فيدراسيون ا سيني انورميمون دو بارتناريا مع لي فيدراسيون سور لو كونتينون. علاش لونترينور ماروكان ايزيت؟ دابا شفنا ليكسبيريونس ديال الدراري اللي كاين في رواندا تبارك الله. علاش لونترينور ماروكان il hésite justement à profiter ديال هاد لوفيرتور ويمشي يشوف لو كونتينون اشنو فيه، حيت on a un super beau continent la vérité. كيف قلت لك على لي جون زونترينور انهم خصهم ما يبقاوش في لو كلوب ديالهم ويخرجوا يقلبوا على دوطخ كلوب وعطا الله فين يخدموا. حتى لي زونترينور ديالنا خصهم يقلبوا. والمارشي ديال لافريك كبير بزاف. قبل ما نجي شباب محمديه كنت خدام على مارشي د لافريك، كنت باغي نمشي لافريك لانه الحلم ديالي نلعب كوب دافريك دي ناسيون مع ليكيب ناسيونال المغرب. باش توصل ليها خصك تكون دزتي في كغون كلوب وخديتي لي تيتر. هذه بيست نقدر نوصل لها ان شاء الله. ان شاء الله هي تاخذ اون ايكيب ناسيونال اون افريك وتلعب بها لا كوب دافريك، دونك وتقدر تمشي ليكيب ناسيونال. دونك باش نوصل انا ليكيب ناسيونال عندي دو بيست، دونك خصني ننجح في وحده فيهم. سوا ان غران كلوب في المغرب ودي مع لي تيتر ويمكن لقيتو ان شاء الله يكون هو شباب ان شاء الله. هادشي اللي تنتمناو ليك بيان سور. ولا لوتر بيست هي تاخذ اون ايكيب في لافريك وتلعب لا تشامبيونز ليغ وتاخذ اون ايكيب ناسيونال في لافريك ومن بعد تقدر ترجع لبلادك وتاخذ ليكيب ناسيونال ديال بلادك. هذا هو الحلم ديالي. وي سي بور سا انا ما فكرتش في الخارج. Ouais, je pense que les supporters des Shabab Mohamedia vont opter pour la première solution, c'est-à-dire remporter, Inch'Allah, des trophées, des grands prix avec Shabab. En tout cas, Anna, personnellement, je te remercie beaucoup, Amin, barakallahu fik, parce que nous avons تبارك نقدروا مازال غادي. مع عمرنا كان لينا الوقت انا وياك باش نبقاو باش نهضروا اكثر من بوتيتر ساعه ولا هذا، فيو كو انا كنت هذا الشيء تلقى مشكل غير باش تشدني في التليفون. هذاك الشيء اللي كاين ولكن كنتنط لك مع سي مدين دنيا ومع يوسف الشاني ومع هشام رمرة لكم، وعرفت بزاف ديال الحويجات. مي ان توكا امين ميرسي بوكو. ميرسي افو. اسمح لي بزاف على هذا ديرونجمون ديال هاد الليله، شديناك معنا بزاف. 3 زور دو لايف قال لي حمزه 3 زور دو لايف. مشينا درنا لو ريكور. انت شوف انت بديتي بان ريكور في محمديه 3 زور دو لايف، دونك جو سويت بوكو.